السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير. اليوم شباب جايب لكم احلى فلاتر توباز للفوتوشوب، بس لازم تتبعون الخطوات الصحيحة حتى تثبتونه. انصحكم تتبعون مثل خطواتي. اول شي راح تنزلون هذا الملف من مركز الخليج، هاي اول سحقة من مركز الخليج، حجمه 212 ميجا بايت. تستخرجونه، انا مستخرجه. ورا ما تستخرجونه تفتحونه تلقون حافظتين، تطبون الهاي البرنامج تفتحونه yes، تنتظرون الى ان يكمل هذا. هسه بس انتظروا. اي شباب، ورا ما يكمل هذا الخط راح يطلع لكم هيجي، تعطونه next، موافقة على الشروط، هاي شروط ما ادري شنو، تعطون موافقة عليها next على اول وحدة next. بقى شباب هاي من اهم الخطوات، هاي اهم خطوة. شوفوا اذا كان نظامك 32 bit ما راح يطلع لك هاي بالنص، هاي ال x 86، لا راح يبقى بس C program file توباز. انت المهم لازم تحفظ هذا الرابط، يعني C program file توباز لابس، لازم تبقى حافظه بذاكرتك. هسه انا مثلا نظام 64 كتب لي هنا 86، اذا انت نظامك 32 بس program file. المهم تطون next، تنتظرون الى ان يتم تنصيب. اراجع لكم ورا ما يكمل التنصيب. اي شباب كمل، هسه تعطيه finish، finish، تضغط على finish. هسه وين تروح؟ تروح لل C، عفوا شباب ما يجي تليفون. المهم تروح لل C، تروح ل program file. اذا انت نظامك 32 program file، بس اذا 99 شنو 64 راح يكتب لك program file 86. تدور على توباز لابس، تدور عليها، هاي نصبناه هسه توبا هذا. شوفوا شباب تعطونا copy، copy هاي الملف، مو هاي الملفات يعني هذا الملف كله تعطي copy. تجي على الفوتوشوب تو نصبه، طبعا الاغلبيه منصبينه بال C، C program file ادوبي فوتوشوب. هذا شباب اذا كان عندك فوتوشوب CS 5 لو CS 6 وين راح تلقاه؟ تلقاه C program files ادوبي فوتوشوب واسمه. اذا عندكم نسخ اقدم راح تلقونه C program file، بس مو بادوبي، لا راح تلقونه بغير مكان. المهم ورا ما هاي تطبون، من طبيتوا الادوبي تطبون الملف مال فوتوشوب، العفو، تلقون كلمة اسمها plugins، هيك يعني plugins ما plugins. المهم تفتحونها وتطلون paste، paste الفلاتر. هسه نصبنا الفلاتر على الفوتوشوب، ان شاء الله راح يشتغلن، بس تبقى خطوة واحدة. الخطوة هي الفلاتر ما راح تشتغل هسه، يعني صحيح هو يعني فتحا بالفوتوشوب بس ما يسوي لك اي تأثير. ليش؟ يريد التفعيل. امطيكم انا التفعيل هنا، هاي السيريالات، سيريالاتها تجي تفتح فوتوشوب، ما ادري وين مخلي هذا الفوتوشوب. اي شباب من طبيتوا الفوتوشوب منين راح تعرفون الموجودات؟ تجون على الفلتر، تدوسون على الفلتر، تلقون هاي توباز لابس هنا موجودات هنا، بس هسه ما نفعل الزر. ليش؟ الا نختار صورة. okay نختار صورة عادي، مثلا اختار هاي الصورة مثلا، بس هاي صغيرة، خلينا نشوف صورة شوي اوضح. مثلا نختار هاي الصورة نختارها، راح يجي عندنا الفلتر. هاي شوفون شباب، مثلا هذا اول واحد توباز adjust 4، من عليه راح يطلع لكم هيجي، بس شنو يعني شو تسوي؟ ما راح يطبق لك على الصورة. تجي تدوس منيو، تدوس. Enter key. من تدوس enter key تكتب اي اسم. انا بالنسبة لي راح اكتب مثلا اسمي. من تكتب اسمك تجي على الورقة اللي اعطيتك اياها، تجي على اول serial بقى، هذا اسمه، هذا ال key تنسخه، تعطيه copy. تجي شو تسوي؟ هنا تخلي الماوس هنا وما تعطي paste، لا، تدوس ال control وال V، ال control وال V، تدوس ال okay. activation successful. فعل اول واحد. هسه هذا تفعل. نجي شباب، نجي على ال Topaz Clean، ندوس menu، enter key. اي شباب، تدوسون على ال enter key وانه بتاخذون هذا ال serial الثاني. ورا ما تاخذون هم تكتبون اي اسم وتجون نفس الطريقة، تخلون الماوس هنا وتدوسون ال control وال V، okay. وهكذا هاي على كلهم، على كل الفلاتر هاي. شوفوا هاي كلها، وهاي شو اسمه الباسوردات، الكودات. اتمنى شرف فاتكم. اخوكم محمد الكناني، قناة ابو عزرائيل. مع السلامة.